السلام عليكم ورحمة الله المشاهدين الكرام. الآن كنتواجدوا في السوق ديال الطيور، جميع أنواع الطيور كما كتلاحظوا هنا. السوق ديال الطيور من بكناس. هذا السنابر. السلام عليكم. بخير ديالك بخير. يا كان يا صور. هاني يا خويا صور على مال. شنو هاد النوع هذا؟ خويا بيروش. ايه بيروش. شنو النوع؟ شنو النوع؟ كاين نورمال كله مخلطين وكاين الطفره ديال الريمبو مخلطين اخويا. طيب كي داير السوق شويه اليوم؟ كي داير السوق اليوم؟ حتى بانداد ها واحد كبير هنايا بانداد. السوق الحمد لله مزيان. ايوا حنا غاديين بشويه بشويه. انا بغيت واحد جوج يكونوا واجدين بغيت واحد جوج يكونوا واجدين ديال سميتو الريمبو. الريمبو اخويا مازال كاين الدراري عندهم داخل، ولكن حنا مازال ما شفناش منهم، مازال عاد جينا فيه. الله يسخر خويا. دابا اللي حاجه اللي واصله هي سميتو ماشي هي الريمبو، هي البلاك ويش. شي حاجه اللي مازال ما كايناش هنا في السوق كاع. البلاك ويش هو اللي داير الثمن قليل. ما غاديش يجيبوا بنادم السوق، سيري شي حدا في الفيسبوك ولا شي حاجه قليله هاد البلاك ويش. سالين وصل تقريبا وصل، نقول لك واصل حتى ل 2000 درهم الجوجه، حتى ل 2500. حاجه مزيانه. بلاك ويش هو اللي داير الثمن دابا. واش هاد السوق الريمبو دابا شحال بغيتي تصاوب الريمبو؟ ولاش هاد السوق الريمبو راه ماشي هاد السوق. كاين بلاك ويش وكاين واحد السلاله دابا راه مازال ما دخلتش كاع للمغرب. فشوف هذيك دايره خلاص في الطايلور. الله ما يسر خويا. لا يسخر الله ما يسر. السلام عليكم. كما كنتو شنو هذا؟ فلاو. شحال الثمن ديالها خويا؟ كاين واسع؟ كوبل واجده ولا سنابر؟ واجده. من احسن هو ولا الريمبو اللي كيدار السوق؟ ياك ديال الانواع. واه فهمت. واحد السميه قال لي واحد السميه هي اللي خارجه دابا وصلت لوكو. لوكو كاينش هنا في السوق. ما تلقاش شي حاجه لا يقصد شي واحد ما عنديش حتى الريمبو هنا. الريمبو لا عندي انا غير هذا الفانا وعندي سميتو سبانجل. سبانجل سبانجل هو ديك الخضراء. سبانجل اللاتينو البينو. شحال الثمن واصل هذاك؟ شحال الثمن ديال واصل؟ اللاتينو داير 100 درهم، البينو والسبانجل كاين 100 درهم كاين 15 درهم. واجد ولا بخير؟ واجد 100 درهم. 100 درهم. يا خويا لا يسخر لا يسخر. شوف شي هو باين لحظه فين غادي يحط ما عندوش فين يحط. هو انت دابا راك عارف شنو. ما عندوش فين غادي يحط من غير واحد. بس نمشي حدايا واحد الحمام خلال. خلال الراك ديالك خلال. كتجي شي دجاجه بلديه. لا هو واخا دجاجه بلديه بلديه عاد الطايفيه ويا الصح. شي اللي حدانا شي اللي حدانا هذيك السر تسمع السر تشدنا. عندها 3 ساعات. كما تشوفوا الاخوان يعني السوق ما شاء الله محرك. كاين الرواج، كاين الطيور موجوده وكاين الشاري. كما كتشوفوا هذا السوق ما شاء الله كله سوق ديال الطيور. طيور الزينه مختلف انواعها في مكناس. نضربوا دويره نشوفوا اسمنه ديال السوق.
راه قلت لك الثمن. السلام عليكم. لا واش نشوف العاود تقول لي ثمن ما ازير ضربني تماره راك تخسر لك 200 باش تفكر بالواجب. هادشي الفريق 300 درهم. واش ما تضربنيش الثمره؟ راه كنضرب الثمره انا فهمت. ولا وياه الا غنجبد على العامر. هاك شوف ماشي تقول لي هنا في الاخر تقول لي الثمن اخر. هذه اللي كتخسر. ماشي هذا هو البيع والشراء. نتفاهموا على الثمن ونجبد لك. تضرب لي الثمره عاد تقول لي ثمن ماشي هي. والله عليك. السلام عليكم. يا بخير. دا مسرح اخويا ديالي ديالك شحال يا اخويا؟ زعما نفرض البيع ياك البيع 4600. شوف صديقي وراه بحال اللي غيتقام ب 200 درهم. هذا راه سد 15 درهم ولا 15 درهم. في مسقات شويه والو. نعم خويا. قال شويه ناخذها منك. نصيفطوا معايا السيد ياك. حتى من الاخر بغيت نحيد لك هذوك ونخلي لك 200 درهم ونخلي لك 200 درهم. نعم خويا. صافي اخر ثمن ما سمعتك. صافي 4400. صافي ما ديك هادو واش كان عندهم مقسمه ولا كتعطيهم الماكله ديريكت فيه وكيبقى ياكلوا؟ كتفرغ لهم. فاش بغيت نقيها بحال دابا عمرت ايوا مره تحيد هذيك البيضه راه كتطلع. كتطلع ديك البيضه بوحدها. انا نوريك. انت بغيت تغسلها ولا شي حاجه هذه راه كتطلع. السوق عامر ما شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان داك المسرح خديته ب 4000 تقريبا و400 باش نحط فيه الفروخه ديالي، الفروخه الصغار ديال الكنار باش نطلقهم فيه يسرحوا كيما هادو صغارين شويه. باش مسرح كبير باش كيسرحوا فيه شويه. كما كتشوفوا السوق عامر اليوم ما شاء الله. السوق محرك. بنتي attention. لا واحد شوف راه باقي 45 يوميه ديال باقي صغار. الاسوار ديال الطيور، الشرابات، الوكالات، اي حاجه كتلقاها في السوق. العشاش اللي كيعشوا الفراخ. دوك البياضات ديال البادجي ديال البيروش. السوق كبير ما شاء الله.
شويه انت علاش الناس ديال الفواز والله الا شوف كان 10000 ريال البلدي اخويا ثلاثة الشنابر هما اللي كاين. هاد البيضة هادي شمبورة، وهاد الصفر هذا لا واجد، وهاد اللي فيه 16 هاد المزيق هو يعني حدا هاد متعرفش. هادوك اللي كاين شنابر كلشي واجد. القرجة 30 درهم ثمن راه مخير. ها ثمن ديال البيع مساوي. سميتو الدواء ديال ارسل كنهار موزايك هذا شي 50 ولا 60 كان ماشي ما كاين شي ثمن. هو هاد الطابه في السوق الا باغي تفك ماشي لا ما هو كاين الكنار هنا يكون درجه باغي شي 50 ولا 60 حبه العادي. ولا كاين المزيف يقول له الا كاين المزيف يقول له الثمن نقول له حتى هو تيديه كل اذا ما كاين ما يدير نخدم خويا يبقى 500 درهم الا بغيتي. واجدين ولا واجدين هادو دابا تبقاو نتفرح بهم. انت وي هذوك هو غادي يدخل شحال انا وهادو ديال بغيتي دابا انت شوف هادو ديال هادو كيبقاو ليبر عند شي اختيار انت شوف هادو الماكله ديال الطيور، جميع الانواع ديال الماكله. سمير 75 لا هذا غادي الكبيره المسرح الكبير شحال داير؟ السلام عليكم خويا بخير مزيان. هذا المسرح شحال داير؟ 1400. هو هذاك سمير ياك؟ سمير واخا نمشي عنده وصلني شي واحد عنده سمير ياك؟